The Foreigner، الأجنبي. She looking for a bad boy، وكيح تطلع وياه وتديح، بس اريد شوية توضيح. اذا هذا صديقك خلي يزيح، نطب نطلع نروح نجي. شنو هالجسم هذا كله الي؟ هاي شلون تريد واحد يبتلي؟ 'Cause I'm the hottest caldo here in the city. بس تريد تهز، هي ادب سز. طلعت رقمي، now she on the list، message ورا message، كذا تجيبها دز. واحدة عطشانة، thirsty bitch، مصدقة واحد مفلس بروكشي، يومية بقاضيها بوبشي. يلا اني برا، نضرب لنا فرة، ما تمشي إيه. تعرف شلون تفرة، جيبي دبابة هنا يم بابا. شنو هيابة؟ ما يخالف نخالف، بعدين اصير سوالف. ترى ما حلو اذا من جازف، كلها تخابر ياهو نختار. فضيحة عبالك اخبار، شلون واحد يضم اسرار وانتي طابة طالعة يم عشتار. She looking for a bad boy، وكيح تطلع وياه وتديح، بس اريد شوية توضيح. اذا هذا صديقك خلي يزيح، نطب نطلع نروح نجي. شنو هالجسم هذا كله الي؟ هاي شلون تريد واحد يبتلي؟ 'Cause I'm the hottest Arab here in the city. والله غلطت ورقت، لو تورطت لو مو اني كان غير واحد خمطج. بطة بس ورطة، هي رادت ورقة، لو منطيها صفطة صار وقحة. كنتي عاقلة، هذا الجسم مشتاق له، ما تعوفك لا مو اكيدة. هي تاخذ ياهو اللي تريده، لان حلوة جميلة ولذيذة. ما تعرفون هاي شلون مصيبة، كل دقيقة هاي وين صرت؟ كل دقيقة هاي وين كنت؟ حرد دخل اني ما ردت بنية مثلك بلا limit. كنتي ما تطلعين من البيت، هسه كله صار الباسه بالخير. She looking for a bad boy، وكيح تطلع وياه وتديح، بس اريد شوية توضيح. اذا هذا صديقك خلي يزيح، نطب نطلع نروح نجي. شنو هالجسم هذا كله الي؟ هاي شلون تريد واحد يبتلي؟ 'Cause I'm the hottest caldo here in the city. She looking for a bad boy، وكيح تطلع وياه وتديح، بس اريد شوية توضيح. اذا هذا صديقك خلي يزيح، نطب نطلع نروح نجي. شنو هالجسم هذا كله الي؟ هاي شلون تريد واحد يبتلي؟ 'Cause I'm the hottest Arab here in the city. The Foreigner، الأجنبي.